حدود لم ترسم لحد اليوم، لأن البرلمان المغربي لم يصادق على ترسيم الحدود بين المغرب وبين الجزائر. كان هناك لقاء قيادات ديال الدولتين، ولكن الشعب المغربي عن طريق البرلمان المغربي لم يصوت على رسم الحدود. نحن نطالب بمناقشة هذه القضية داخل البرلمان المغربي، ونطالب من الحكومة المغربية أن تطرح هذه القضية على أروقة الأمم المتحدة في اللجنة الرابعة لدراستها، لأننا نحن في موقع قوة، معنا الحق. الجزائر وحدها التي تحدث. ولماذا تتحدث عن الحدود الموروثة على الاستعمار؟ وهنا أجيبك عن قضية سبتة ومليليا. الجزائر تتحدث عن الحدود الموروثة على الاستعمار لأنها تخاف من أن يطرح المغرب مسألة الصحراء الشرقية. المغرب تعرض لتقسيم استعماري امبريالي مثل اتفاقية سايكس بيكو في المشرق، وهي اتفاقية بين إسبانيا وفرنسا لتقسيم أراضي المملكة المغربية التاريخية إلى 4 مناطق: منطقة في الريف تحت الاحتلال الإسباني، ومنطقة في الصحراء المسماة غربية لأن هناك صحراء شرقية تحتلها الجزائر، مثلا أنا فاجأتني واحد الجمعية اللي هي هذه كتسمى الجمعية المغربية للدفاع عن عن وحدة الصحراء الشرقية والغربية. الجزائر أكثر من هذا، أن هاد الناس هادو كيقول لك عندنا رسوم ديال الملكية اللي كتبين بأن الجزائر دات لنا الأرض ديالنا. واش ما كيبانش بأنه جا الوقت وسط هذه المفاوضات، لأن حتى بالنسبة للمفوض الأممي ما ضابطش المفاوضات ويمكن نوسعوها كما بغينا. جا الوقت أن ننقلوا هذا النقاش هذا وسط هذه المفاوضات على هذه النقطة بالذات، لأن الجزائر كيبان هذا هو الحل. المسألة الثانية ما يتعلق بالجزائر والصحراء الشرقية. أنا متفق معك أنه الصحراء الشرقية ديالنا أكلت قطعة من طرف الجزائر. هناك حقائق تاريخية ووقائع تاريخية وأوراق ثبوتية أقول تثبت مغربية مجموعة من المناطق ديال الصحراء الشرقية إلى انتمائها إلى المغرب.